السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أخواني بالجزء الثاني، تصليح لمبات توفير طاقة. أخواني الدرس السابق قلت لكم إنه بدنا نلحمهم، لحمنا هلا هالأسلاك، وعملنا سيليكون كمان باعتبار تيصير عندك هذا تجريب، يعني لمبة تجريب. هاد اللي هون من بعد الكاميرا شوي مشان يبين القطع كلها. هاي لمبة السيرة، هاي قلنا لكم انه وصلناهم كل لونين متشابهين بخطين تبع اللمبة. وهون كمان لونين متشابهين بين النقطتين، هون نقطتين مثل ما شرحت لكم قبل انه كل طرفين جاي على الخط. هاي لونين تقدر تحط سوكي تركبها مشان تجرب السيرة احسن ما تجرب بين هون وهون. هاي السيرة، او تقدر بتفك هاي كلها، هاي الدارة وتطيل على شريطين مباشرة منها كمان بيصير يعني. هلا هاد كل لونين متشابهين بنوصلن مع بعض. هلا هاي باعتبار تبعنا تبع التجريب، يعني بتجربها انه كل فترة، طبعا بعد التجريب كل فترة بتعود بتجرب هدول اثنين مع بعض. يعني احتمال اللمبة احترقت او الدارة احترقت، لازم كل فترة يكون عندك الاساس جاهز دائما. هلا وصلناهم مع بعض، طبعا ما يهم يعني هالأسود يجي لهون وهذا يجي لهون، على المهم انه الخطين المتشابهين توصلن مع بعض. هلا بنوصل السيرة، اشتغلت اللمبة باعتبار هذا الأساس هو جاهز، هدول جاهز. هلا انت عندك مثلا لمبات كثيرة، يعني سواء 100 لمبة، 200، 1000 لمبة، 2000. هدول ايش بدك تساوي؟ طبعا تفك هدول. اول شي اللمبات بدك تجربهم، اللمبة بالذات يعني لمبة التوفير بتجربها على السيرة، اشتغلت شغالة بتحطها على جنب يعني. او اذا شغالة او تومض، يعني مثلا ترمش، او مثلا يكون الإنارة ضعيفة كذا، يعني تفرز ايش في عندك. يعني لمبة جاهزة 100%، يعني احتمال يكون مثلا في فصل نقطة اللحام، مثلا تضربها هيك تشتغل معك، في يمكن فصل يعني اللحام ناشف يعني او كذا. الغاية شلون تفرز ايش في عندك لمبات بدك تفرزون، اللي ما تشتغل بالمرة بتفكها من بعض، بتجيب اول شي مثلا بدك تجرب اللمبات، بعدين بتجرب الدارات. تفك اللمبات كلها، يعني هلا مثل هدول كلها مثلا فكيناهم، انت بتحط هاي على الجنب. هلا هاي باعتبار تجرب اللمبات، هذا ما بتلزم لك، بتحطها على الجنب. يبقى عندك هذا القاعدة الأساسية، هذا هو. بتجيب هاللمبات اللي فكيتهم كلها طبعا وبتجربهم. هلا مثلا تنجرب هاللمبات كلها سواء كبيرة أو صغيرة، بدنا نجربهم. تتجرب وحدة وحدة، وهلا شوفوا تابعونا شلون عم نجرب يعني. لا على التعيين. هلا مثلا هاي اللمبة، شوفوا طرفين هون طرفين هون، ايش تسوي هون؟ هاي القاعدة عندك، كل لون بتوصله مع طرف، وبدك توصل بقى السيرة.
هاي ما اشتغلت معنا، معناته هاي اللمبة محروقة. خلص إذا اللمبة محروقة بتكبها خلص، ما بقى يلزم. بس شو بدك تشيل هالمعكرونة تبعها، يعني هالمعكرونة بتلزم لك أثناء التركيب. يعني في الطريقة الثانية قبل ما تجرب كمان يفضل تقدر على الافومتر بتجرب. هلا هون هذا واصل، هون هذا مو واصل. هو عبارة عن هالطرفين عبارة عن سلك تنجستين يعني موصول مع بعض. هلا سلفن معناته في طرف شغال طرف مو شغال، معناته اللمبة محروقة. يعني تقدر بتجرب على الافومتر، اذا ما عندك افومتر او كذا هاي اسهل شي يعني. بس يعني مشان قدر الامكان تستفاد من اللمبات هدول. هلا هاد بنشيل المعكرونة هاد وبتحطها بعلبة لحالها، بجمعن يعني احسن ما تروح تشتري معكرونة بتجمعن. وهاد بترميها خلص، هاي ما بقى تلزم، هاي راحت. نجي على اللمبة الثانية. كل طرف لون. شوف إذا عندك أساس ترتاح ويكون عندك سهولة بتصليحهم يعني. هلا هاي شغالة، جيب كرتونة كمان أو علبة وبتحط الشغالات على الجنب. هاي حطينا، نجرب هاي كمان. بتحط هون كل طرفين لون على طرف وبتجرب. هاي شغالة، بس شوفوا لاحظوا السيرة عم تشتغل اخواني، لانه هاي استطاعتها كبيرة يعني جباري يصل لمرحلة السيرة تشتغل. هاي كبيرة، هاي يعني تعتبر وسط يعني. هلا هاي جاهزة حطيناها على الجنب. نجي لهون، هاي الأكبر دول قياسات الكبار كمان. كل طرفين على الجنب، كل لون طرفين هدول 4 جنب بعض، تجي راسا 2 هالطرف و2 هالطرف وبتجرب. شوفوا لاحظوا تشتغل اللمبة وبعدين السيرة قوية كتير. يعني اللمبة 100% ما تشتغل لأنه على السيرة، بس إذا هلا أعطيتها 220 فولت بيشتغل معك نظامي. هاي تنتبهوا عليه، يعني اللمبات الكبار جباري السيرة بده يشتغل معك. هلا هاي اللمبة كمان جاهزة. وهكذا انت بدك تشتغل بتجهز ايش في لمبات جاهزة بتفرزون، هذا انفرز معك. الجزء اللي بعده تنجرب الدارات. هلا هذا الجزء الثاني كمان خلص معنا، بس انا اريد تفهموا المبدأ، وان شاء الله بتصلحوا اللمبات توفير طاقة. بعد ما نخلص اللمبات انت نبلش بقى باللدات يعني، وايش مبدأهم وايش هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.